الخير، شلونكم؟ مساء الخير؟ لا، صباح الخير، ما ادري. مهم الساعة 12:30 الظهر عندي. okay، اكو شيء وصلني من ايوه، هاي الورقة اعتقد. لا، وصلني من account عراقي، وهو اصلا انطوني اياه واني بالعراق، بس ما صورته لانه كلش كنت مشغولة. okay، so هم جابوا لي ميك اب. هسه راح احط لكم ال account مالتهم، كله اصلي و كل شيء موجود عندهم. جابوا لي هاي ال NARS blush، وجابوا لي مكياج من سامر خزامي، جابوا لي ماسكارا مال NARS، جابوا لي حمر. حابة أقولهم thank you لأنه هواي أشياء جايبين لي إياها هم وأني ما مصورتها، فأعتذر جدا. حتى هذا ال palette مال eyeshadow من Make Up For Ever. Yes.